راه توحشتك بزاف. توحشتك ونحمقت عليك انا تكويت بيدي تكويت. انا زهره تنسول على هذا الوليد، خرج ليا سخرتو غير الحانوت ومشى الحانوت ما رجعش ليا. كنسول اللي شافو الله يجازيه، اللي شاف هذا الوليد يتصل بيا الله يجازيه، الله يرحم لي من الوالدين. اللي شاف هذا الوليد يتصل بيا في التليفون والنمره ديالي. انا سخرتو غير الحانوت وما رجعش لعندي. النمرة ديالي 06 71 71 09 17 في الاخر. الله يرحم ليهم الوالدين. اللي تيشوف هذا الوليد راه قلبي تحرق عليه بزاف. وهذا الوليد انا مزاوقه فيكم، هذا الوليد راه شنو نقول لكم، راه ما تيبعدش مني حتى من هنا ليه، ما عمرو غبر عليا، ما عمرو بعد مني، ما تيتفارقش معايا كاع في مرة. ولدي ما عمرو تمشى مع شي دراري خايبين ولا تمشى في شي بلاصة، ديما غير معايا انايا وما كيبعدش مني كاع في مرة. حسام الا كنتي تشوفني وليدي الله يعطيك الرضا، غير رجع لعندي وليدي كما كنتي يا وليدي، كما كنتي يا وليدي. راه تشويت عليك بزاف وليدي حسام، الله يجازيكم بخير. اللي تيشوف هذا الوليد الله يجازيه، الله يجازيه، يشدو ويديه لعند البوليس ولا يديه لشي بلاصة وغيجي لعندي، واخا يمشي لاي بلاصة غيرجع لعندي. انا مزوقه فيكم، ولا اتصلوا بالنمره اللي عطيتكم 09 06 71 71 09 17 في الاخر. الاب ديال حسام الريوي الله يرحم والدي، اللي شاف حسام الريوي يتصل بيا على الرقم 06 08 34 03 50. حسام الا كنتي كتشوفني الله يرضي عليك، رجع للدار ديالكم، ما تخاف حتى حاجة، حتى حاجة ما تخاف منها. وملي بغيتي تمشي كنتي تشاور معايا، واللي خاصك انا موجود. وكنوجه نداء الناس كاع اللي كيشوفوا هذا البرنامج وهاد الناس اللي شافوا فيه يتصلوا بيا على هذا الرقم. وشاف هذا الوليد يحاول يتصل باقرب نقطة ديال المخزن ديال البوليس. وشكرا.